Aujourd'hui, je vais comment ça se fait la sédimentation, quels sont les types de sédiments rencontrés sur Terre et quels sont les facteurs qui agissent sur la formation de ces sédiments. Inch'Allah, nabda'u ala barakatillah, la troisième séquence. La sédimentation dans différents milieux. En arabe, at-tarassub fi awsatin mukhtalifa. Les éléments détritiques et les éléments dissous transportés se disposent dans différents milieux de sédimentation. العناصر الفتاتية والعناصر المذابة تحمل وتوضع في أوساط مختلفة. إذن après l'érosion et le transport, ça vient, la sédimentation, c'est la troisième étape et la principale étape. Quelles sont les conditions et les facteurs qui favorisent le dépôt des sédiments détritiques, chimiques et biochimiques؟ ما هي الظروف والعوامل التي تساهم في توضع الترسبات الفتاتية وكذلك الكيميائية والبيوكيميائية أو الإحيائية. Premier paragraphe. La sédimentation des éléments détritiques. ترسب العناصر الفتاتية، يعني الناتجة عن تفتت الصخور تتسمى نواتج الحث الفتاتية. Les éléments détritiques se déposent selon un granoclassement vertical au bord des rivières et selon un granoclassement horizontal le long des rivières. Ces éléments se déposent selon un granoclassement, ça veut dire tartib حبيبي إما عمودي أو أفقي. إذا كان عمودي تيكون في le fond ديال الواد ولا في لي بور ديال لا ريفيير، وإلا كان أفقي تيكون على طول الوديان. إذا كاين جوج ديال الترتيب أو جوج ديال الطرق ديال توضع الحبيبات أو العناصر الفتاتية، إما بطريقة عمودية في قعر المحيطات في قعر الوديان أو في جوانب الوديان، أو على ترتيب أفقي على طول الوديان. Pour comprendre comment les éléments détritiques se déposent, on réalise la manipulation suivante. يجب إنجاز المناولة التالية. إذا نجمع عدة عناصر فتاتية مختلفة القد: les graviers، الحصى، les sables grossiers، الرمل الغليظ، ثم صبل فان، رمل رقيق، ليمون اللي هو الطمي، والارجيل اللي هو الطين. إذا هاد الأنواع غادي نجمعوا هاد العناصر وغادي نخلطوهم ونديروهم dans un bécher، واحد الكأس كيتسمى un bécher ولا بو rempli d'eau. Verser l'ensemble des particules، laisser reposer pendant 1 heure. هي تجربة سهلة يمكن لكم ديروها في الدار. تاخذوا شوية ديال الكياس، شوية ديال الرمل سواء الحمر ولا ديال الواد ولا ديال البحر، وشويه ديال الطين ولا الطمي، وتخلطوهم وتمزجوهم مزيان، تحركوهم مزيان، ثم غتحطوهم فوق واحد السطح افقي. et vous allez remarquer la disposition de ces éléments، يعني هاد لي بارتيكول كيفاش غادي توضع داخل هذا الكأس. اذا l'activité 1. ماذا تقول النشاط الاول؟ Réaliser la manipulation en mettant en évidence le granoclassement vertical des sédiments détritiques. إذا أنجز المناولة للكشف عن الترتيب العمودي للترسبات الفتاتية كما تشاهدون هنا في الصورة. إذا هنا كناخذ كأس من الماء، ثم نضع هذه العناصر بشكل عشوائي يعني خليط، ثم نترك هذه العناصر تتوضع، فنلاحظ أن هناك ترتيب في توضع هذه العناصر. لاحظوا الأكبر في الأسفل، المتوسطة في الوسط، ثم يليها العناصر المذابة في الماء. غادي تكتشفوا أنتم انطلاقا من هذه العناصر 1 2 3 4 5 يمكن لكم تحددوا الترتيب ديالهم. Décrire les dépôts obtenus du bas vers le haut، يعني صف العناصر التي توضعت من الأسفل إلى الأعلى كيف هي من حيث حجمها. ثالثا، comment expliquer le granoclassement vertical des sédiments détritiques؟
كيف تفسر هذا الترتيب العمودي للترسبات الفتاتية؟ شنو هو السبب؟ نعم، كيف تفسر هذا الترتيب؟ الوثيقة التالية تمثل خطاط لمنظر جانبي أو جانبية طبوغرافية على طول واد أو نهر، والمنحنى جانبه يمثل la sédimentation des éléments détritiques. إذن la sédimentation des éléments détritiques en fonction de la vitesse du courant en centimètres par seconde. إذن ترسب العناصر الفتاتية بدلالة سرعة التيار المائي. إذن لاحظوا هنايا العكس ديال الغرانو كلاسمون فيرتيكال، لو غرانو كلاسمون هوريزونتال est différent. لاحظوا les plus gros ça reste en aval, les plus petits en amont de la rivière. يعني الأمام غادي نلقاو العناصر الصغيرة وهادشي راجع لا فيتاس هذه اللي كتشوفوا دي كورون، والعناصر الثقيلة غتبقى في الخلف، وها اتجاه التيار المائي دو A vers B. إذن هذا هو الراس ديال لا ريفيير، وهذا الأمام ديال لا ريفيير أو المصب ديال لا ريفيير. إذن l'aval, l'amont. Activité 2. Comment sont répartis les sédiments de A à B؟ كيف تتوزع هذه الترسبات من A إلى B؟ يعني حسب الحجم ديالها. لاحظوا لي بلوك، إذا كاين أحجام كبيرة، كاين لو غرافيي الحصى، كاين رمل ثم طمي. Analyser la courbe et déduire les facteurs de sédimentation dans le cours d'eau. حلل هذا المنحنى، كدير واحد التحليل على شكل 3 عوارض. ماذا ستلاحظ؟ العناصر الثقيلة بدلالة سرعة التيار المائي، هذا كيف تنقل، شنو هو الاتجاه ديالها، إذا حسب لا طاي ديالها. Analyser la courbe et déduire les facteurs de sédimentation dans le cours d'eau. ثالثا expliquer la répartition des sédiments de A à B. فسر توزيع هذه الرواسب من A إلى B. ثانيا la sédimentation dans un milieu lagunaire. إذن la sédimentation في واحد الوسط لاغونير، نسميوه المرجع أو الملتقى ديال البحر مع القارة أو اليابسة، لا لاغون. إذن dépôt chimique. La lagune est une étendue d'eau. بحال مولاي بوسلهام. C'est une lagune. La lagune est une étendue d'eau salée et peu profonde, située en zone côtière, complètement ou partiellement isolée de la mer par un cordon littoral. La lagune est caractérisée par le dépôt sédiments carbonatés et salins. دابا حنا غادي نشوفوا لي تيب دو سيديمون اللي هو النوع نسميوه الثالث ديبو شيميك، يعني الترسبات الكيميائية. هاد النوع من الترسبات الكيميائية يمكن نلاحظوهم في لا لاغون. إذن لا لاغون هي واحد المساحة، واحد المجال مائي مالح، العمق ديالو ما تيكونش غارق بزاف. فين كاين على جانبات الشواطئ البحرية بحال مولاي بوسلهام. complètement ou partiellement isolé، إما تيكون كليا أو جزئيا محيد من لامير، يعني معزولا عن البحر، واخا هو جا قريب للبحر ولكن معزول على البحر باغ ان كوردون ليتورال، بواحد السمطة ساحلية، واحد الحاجز ساحلي. La lagune est caractérisée par le dépôt de sédiments carbonatés et salins. إذن هاد لا لاغون كتميز بترسبات كربوناتية وملحية. كربوناتية يعني à base de calcaire et de CO2.